سلام كبرات تخطتلتي هورن برس ميديا علتاو زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا كسكع موداتا مدبنا مسانا ختصنحنا عدمنا بأرستاتو من تنفلم وشمت هرمز زلو وطري وسيخو نأجد أمريكا سعو واغانداد عالم بروئي وسيخو مرقص چاينا آو قداي وشمت هرمز قليصا أمريكا آب مساو هرمز قبرت عصوا أو قبرو وعيلو جبلون كالوت علتاو زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا كسكع موداتا مدونا مسانا ختصنحنا عدمنا زيومن كم زيومن زولو اوانا ونصفوفاتن زيناتات نخبط حكم چانالنا سابسكرايب وتقورنا عدمنا آب زرزرو من تنحلف وشمت هرمز زلو وطرو وسيخو أمريكا من قسقاس نمدرات تسعر إيران دما زقرب زخون يكون علامة خونيو تبلعت أنكيقا مونغو أمريكان إيران زلو وطري أبت استراتيجيكا أقداس نزلو وشمت هرمز بخبيد وسيخو اللو أمريكا أبقى خفال اتمت حلالة في ماي نايم قصار سقوم تتوسد مخانا مسا ملكتت بوغن إيران دما أبت زوسن التزواز قرب زخون يكون مركب كتاو متكعتي خمز صبيو أنكيقا عائلتات إيران أو تقاتي بحري دلو بوتتا زقبر من قسقاس كم سقات كم زرئيوو أغنزيوم اللو كلتيوم وغنات أو زين عالم نقدي أزي وسان زخونة بحري مسمر زلوهم وتهدراو دلون نتحيو لبوم هلاوم تخونتات توسخ سقات فطير خمز ركاو كابز تفعل لي معاقنا سينا زرخونا يملاخت نأجد أمريكا سعبو وغانداد عالم بروئي وسيخو أمريكا مسمر ودوات إيران صنعناي بحر أجدا خم اتقبر سعبو أو أهجراوي عداقا وغاندادي لعل وس بازي مسار الدما وغا دفدف ندادي أمريكا بشمون تبرست موسخ وغا حدا برميل ندادي 104 دولار بسيح اللو خام اون عالماوي عكا نزخونا دفدف ندادي برينت تماساسالي نايشو 7% وسخ بمرأين حدا برميل نا 209 دولار تمزقي والله زيناي واغاز ترأي من محدار وايت هاوس كابلو مسوني جميرو كابو دبات إيران زقبر من قسقاس نمقاد كم زوسنة وقعو خاو زقبر اندحاريو توقع قدمي مجمارو أمود أتا ورحلة كاتيت كاب 7 دولار زنبرا واغا حدا ندادي برينت أو استفالا لإيوانات كسكع 119 دولار بوصحي خمز نبرا كاب أسوشيتد بريس رخونا يوزينا يملاخت مرقص چاينا أو قداي وشمت هرمز قليصا مينستر مكلخال چاينا أدميرال دونغ جون إيران وشمت هرمز تقوطاص أورو نعانا دما خفوتيو مينستر مكلخال چاينا أدميرال جونغ إن قليصو بزعواتي أوش متهرمز تفطير زلو وطري عمل كتم أوزها هو مجلسي هاجروا من سلام مرجع عن عالم زلو توفاين نترجع صوم چاينا نتي أما خلاي مراق النحية لزخي زلو وطري بقربات الكتاتو خمزلان مراقب بعد ما أبتو زواين كسعة خمزلوان حبيرم چاينا مس إيران نينقد ساعات سممعات كم زلو بمتكاس نازم سممعات كتخبرن كتتجبر المقانا قلي صوم بخالة وجنات أو قداي چاينا خم تاو قطعون كم زصبي دما أفليتهم إيران وشمت هرمز كم تقاطع أورو تمسمر ماي ني چاينا خفوت مخانم بنصور قليصا أبت زوات فطير زلو وتحدراو مسحاب زلعلة أرز وصحي لو زلو أوان زي مصا خوينو ني جيوبوليتيكاوي كوناتات تزاوات زيادة استحلال خي قورو خمزلو كاور للنيوس رخونا يحاوريتا يملاخت أمريكا أمساوي هرمز قبرت عصوا أو قبرو وعيلو أمريكا قدمي حد ساعات أمساوي هرمز أوجدت وتهدروا عصوا بوقع جميرات الله مع خلاي إزي سراويت أمريكا أو زوصوا مجلسي زخونت كابنابن ودوات إيران تقعز مركب نقدي كتتحاز مخانا أتقيقو إزي سقوم تزوسر زلو باكستان كايد زغاني ديبلوماسيا وزررب زي فرد حرم ودقو تهران نتقلبات واشنطن بمنساقا مخان تفليت الله ولا أكو أزي تقدمي حادث ومن استبس حسم مقراص تخصيص أن ينتهى له بريزيدنت ترامب قنتي أقدمو زت أنققلو معصاو مهصاو هرمز كاولوم مشا جميرو أو قبرو خمزو علقير الله بتوسخ بريزيدنت ترامب مراقب كينات إيران نتسقمتي كتعانق فان تفتينان كدم ساسا مخانم بترات أنكيغو
ኣብ ማሕበራዊ መራኸብታቱ ሶሻል ቱሪዝም ኣብ ዝሓበሮ መልእኽቲ ዝኾነት ዓይነት መርከብ ናብቲ ዝተዓፀወ ከባቢ እንተቐሪባ ብዘየላው ስጉምቲ ከም ዝወስዱላ ገሊጹ። ብወገን ፓኪስታን ቀዳማይ ሚኒስተር ሸህባዝ ሻሪፍ ጻዕርታት ሰላም ገና ከም ዘይተወድአን ተስፋ ከም ዘሎን ገሊጹ ኣሎ። ኣገልግሎት ዜና ፈረንሳ ከም ዝሓበሮ ሸህባዝ ሻሪፍ ምቁራፅ ተኽሲ ጸኒዑ ኣሎ። ነቶም ዝተረፉ ጉዳያት ንምፍታሕ ድማ ንፅዕራ ኣለና ክብል ተዛሪቡ። ይኹን እምበር ኣብቲ ዞባ ዘሎ ወተሃደራዊ ወጥሪ እናገደደ ይኸይድ ከም ዘሎን ዝሕብሩ ምልክታት ይረኣዩ ኣለዉ። ኣብዚ እዋን እዚ ዓርሞሸሽ መራኸብ ኩናት ኣሜሪካ ዩኤስ ኣብርሃም ሊንከን ዝርከበን ሓያሎ መራኸብ ኩናት ኣንፈተን ናብቲ ከባቢ ናብቲ መጻዊ ኣቢለን ኣብ ወሽመጥ ዓረብ ክጓዓዛ ተረኣየን ኣለዋ። እዚ ምንቅስቓስ እዚ ነቲ ኣሜሪካ ዝኣወጀቶ ዕፅዋ ንምትግባር ኣብቲ ከባቢ ዘሎ ስትራቴጂካዊ ጽልዋ ንምርግጋጽ ዝዓለመ ምዃኑ ተንተንቲ ይገልጹ። ክቡራት ተኸታተልቲ ሆርን ፕረስ ሚድያ ንሎሚ ዝነበረና ዜና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ምሳና ስለ ዝነበርኩም እናመስገና እዋናዊ ሓበሬታታት ብቐጻሊ ንኽበጽሕኹም ነዚ ቻናል ሳብስክራይብ ብምግባር ሓሳብኩም ርእይቶኹምን ድማ ኣብ ኮሜንት ንኽጽሕፉልና እናሓበርና ቪድዮና እንተፈቲኹምዎ ድማ ላይክ ብምግባር ንኻልኦት ኣካፍልዎ። ሰላም።